متى عهدك يا حبيبة القلب يم الأمان من زمان وأنا عاوز أجيلك تحضنيني واشتكيلك وارتوي من مي نيلك يرتوي قلب الأمان. من زمان جيت أبوسك وأشكرك أوعديني تكوني جنة قلبي فيكي يهيم ويعشق قلت إيه من الفرح غنى. أنت أمي أنت عمري اللي جاي كل شيء فيكي يا حبي ده مناي والأماني والتمني تيجي معاكي سنة سنة اوعديني تكوني جنة اوعديني تكوني جنة. اعذريني يا قلبي حبك وانت ليه مش حاسه بيه؟ مين قادر يسكن في قلبك؟ حد غيري حبتيه؟ قولي قلبك مش معايا جرح تاني لا كفايه وانسى حبك مش حكايه وانسحب لو حبيتيه. اعذريني قلبي حبك وانت ليه مش حاسه بيه؟ بس ابقي افتكري بكره ان قلبي اداكي ذكرى واسالي قلبك يدلك بس قلبي هتخسري. اعذريني قلبي حبك وانت ليه مش حاسه بيه؟ سبحانك رب العزه الخالق للملكوت مهما عشنا ايامنا لابد هيجي الموت. هنشوف الموت بعينينا ان شئنا ولا ابينا هنحوش ازاي عنينا. ده الموت لازم ياتينا والروح تطلع وفي ثانيه وده سر من الاسرار. وعرفت الدنيا الفانيه مش جنه ده هي النار. واسال جاني من الهادي لك حاجه في الدنيا دي؟ فين مالك فين اولادك؟ وعرض اعمالي قصادي وفجاه القبر اتكلم واتألم جسد الفاني. قال لي اعمالك ايه؟ بتدمر حسب الجاني في ضمك كل النائب والعاصي كمان والايه والمتكبر والسالك ظالم نفسه بايديه والمتعالي والسيد والفاجر والعربيد ده الضم يا خلق حقيقي. كلنا في القبر عبيد. القبر يا اوضه من الجنه يا حفره تكون من النار يا تعيش جواها في جنه يا يكون لك طعم مرار. فالضم تحس كلامي وصلاتك وهي صيامي وكتاب الله الهادي هيكون لي زاد وتقول سبحانك رب العزه الخالق للملكوت. شكرا للجميع.